السلام عليكم الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديوهات اللي فاتوا كنا شفنا لا لوا دو بيو اي سافوار وشفنا لي زابليكاسيون اللي كنطبقوا فيهم هاد لا غولاسيون دو بيو اي سافوار. بعض المرات كيكون عندنا دي سيستيم اللي كيكونوا ساهلين، يعني عندهم واحد لا سيميتري اللي هي ساهل. كمثال بحال اللي شفنا ان فيل انفيني. ملي كيكون عندنا ان فيل انفيني كيكون ساهل في لا سيميتري ديالو، ولا مثلا ان سيلندر انفيني ولا سولينويد انفيني. في هاد الحالات كنطبقوا سكون ابل لو تيوريم دامبير. هاد لو تيوريم دامبير العلاقه ديالو هي كالاتي: لا سيركولاسيون de champ B dans un contour fermé نسميوه C fois dl égale la constante mu0 fois I enlacé. شنو المعنى ديال هاد الهضره؟ اول حاجه شنو هو ان كونتور فيرمي؟ ان كونتور فيرمي تو سامبلومون هو بحال شي خيط اللي شديتو ورجعت لاقيتو في البدايه ديالو، بمعنى البدايه ديالو كتساوي النهايه ديالو. هذا هو ان كونتور فيرمي. العكس ديالو هو ان كونتور نون فيرمي اللي كيكون مثلا بحال هكا. داكوغ. ليكيفالون ديال هاد الغولاسيون في الالكتروستاتيك كنتو شفتوها هي théorème de Gauss. Il y a l'intégrale sur une surface fermée ديال E ds كتساوي Q intérieur sur epsilon 0. نفس لا ميثود اللي كنا كنطبقوا فيها هاد لو تيوريم كنعاودو نطبقوا فيها هاد لو تيوريم دامبير. لا ميثود باش كنطبقوها هي كالاتي: اول حاجه خاصنا نعرفو la direction de champ B. ملي كنقولوا لا ديريكسيون يعني لو سونس ديالو، يعني اما سويفو مثلا اي ولا جي ولا كا مثلا في لي كوردوني كارتيزيان، ولا الا كان لي كوردوني سيلندريك او تيتا او زد او ار اتسيتيرا، باش كنحددوها بلا سيميتري بليتود دو سيميتري. موراها ليتاب سويفون كنشوفو لا ديبوندونس de champ. يعني واش B dépend de X ولا de Y de Z، ولا مثلا إلا كانوا لي كوردوني سيلندريك واش dépend de R تيتا ولا Z، باش كنحددوها بالانفاريونس. هاد لاسيميتري و الانفاريونس كنتو شفتوهم في الفيديوهات اللي فاتوا، وحتى في الاس 2 كنتو قريتو. اللي ما شافش لي فيديو ديال هاد لاسيميتري و الانفاريونس دابا نحاول نحط اللين ديال الفيديو في الديسكريبسيون. موراها اخر ايتاب اللي هي لابليكاسيون دو تيوريم دامبير، يعني كنبداو نطبقوه. الا لاحظتو نفس لي زيتاب اللي كنا كنديرو في اس 2 في لو شون الكتروستاتيك. بقينا نعرفو شنو هي هاد اي اونلاسي. شنو المعنى ديال هاد اي اونلاسي؟ اول حاجه ناخدو مثلا اكزومبل، ناخدو واحد الكورون اي ان غادي في واحد الخيط، كورون واحد اخر نسميوه اي 2 غادي في خيط واحد اخر، مثلا واحد الكورون ثالث اي 3. داكوغ. وشديت انا الكونتور ديالي، هذا الكونتور هذا هو هذا اللي غنرسمو دابا. ناخدو لون نبدل، هو هذا مثلا. ضروري
ملي كنرسمو الكونتور كناخدو واحد لو سونس ديالو، يعني كنشوفو لو سونس بوزيتيف ديال الكونتور حنا اللي كنختاروه، ومن الاحسن نكونو كنختاروه دو فاصون باش يسهل علينا الحساب. هاد المره انا اختاريت الكونتور ديالي هو هذا، و لو سونس ديال لا نورمال اللي كتكون بيربونديكولير على الكونتور غيكون في هاد لو سونس. علاش ماشي لتحت؟ حيت كنطبقوا لا ريغل دو لا مان droite، يعني دي اس غتكون حتى هي نفس هاد لو سونس. هادي هي دي اس مثلا، وهادي هي لا نورمال، و دي اس كتساوي هي دي اس بلا فيكتور، دي اس فيكتور كتساوي لي لا نورم ديال دي اس فوا لا نورمال. هنا حاولت نعطيكم ليماج ديال لابليكاسيون ديال لا ريغل دو لا مان droite. هاد لا ريغل دو لا مان droite كيفاش دايره؟ قلنا ان عندنا ان فيل مثلا هو كيفاش درنا عرفنا لو سونس ديال لا نورمال هكا. شدينا الكونتور ديالنا قلنا حنا كنعطيوه لو سونس، مثلا هو هاد لو سونس نفسه اللي كاين هنا في هاد ليماج، يعني الا طبقنا لا ريغل دو لا مان droite لو سونس ديال الكونتور هو لو سونس ديال هاد لي 4 دوا، يعني جاي داير في هاد لو سونس، و لو سونس ديال لو بوس هو لو سونس ديال ان، يعني الا كان الكونتور داير بحال هكا ان غتكون هو لو سونس ديال لو بوس، يعني غتكون فيغ لو هو. داكوغ؟ الا كان العكس غادي يوقع العكس، بمعنى الا كان لو سونس داير بحال هكا ديال الكونتور لا نورمال غتكون لتحت. داكوغ؟ نرجعو لشنو كنا باغيين نعرفو، هو هاد اي اون لاسي. اي اون لاسي في هاد ليكزامبل هي المجموع ديال لي كورون اللي لداخل في الكونتور، بمعنى هي اي 3 موان اي 2. علاش ما زدتش اي 1؟ قلنا حيت ماشي لداخل في الكونتور، برا من الكونتور ما كنحسبوش. وعلاش انا هنا درت موان اي 2 ماشي بلس اي 2؟ حيت عندنا لو سونس ديال اي 2 هو العكس ديال لو سونس ديال لا نورمال. داكوغ؟ هذه هي اي اون لاسي. باغ ديفينيسيون هو المجموع لا سوم دو كورون اللي لداخل في الكونتور. دابا باش نزيدو نفهمو اكثر نحاولو في الفيديوهات الجايين نشوفو دي زابليكاسيون على هاد التيوريم دامبير، وهاد لي زابليكاسيون غادي يكونوا هو ان فيل انفيني اللي فيه واحد الكورون اي، وغادي نديرو سولينويد انفيني، وغادي نحاولو نزيدو سيلندر انفي. نتمنى الفيديو يكون عجبكم. الا كان شي سؤال حطوه في الكومونتير، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك. السلام عليكم.